عسلامة البنات، عسلامة. ان شاء الله تكونوا لاباس الناس الكل. جيتكم اليوم بفيديو قصير. حبيت نشارك معاكم حاجات هكايا مقتطفات من نهاري، ما في حد شيء الحقيقة، حاجات بسيطة. جيت هنا نوري فيكم ال commande اللي وصلتني. كمانديت trépied هذيا كيما الباجيت متاع السيلفي، اما تقف على ثلاثة ساقين، معاها الكابل تشارجي بيه هذيك البلاصة متاع الضوء فوق تحطها تشارجيها، ومعاها commande تاعها صغيرة. الحق تساعدني في التصوير، نحطها مثلا فوق حاجة، فوق البيرو ولا فوق كي نجي باش نحضر حاجة في الكوجينة ولا حاجة، خير منك ال ring light الطويلة. الحق تساعدني والكل، محلاها. لقيتها سومها باهي في page فيسبوك خذيتها، سومها باهي وباهية الحقيقة. شوفوا محلاها، خذيتها في ال rose. نكره انا الحق ال rose، ما نعرفش هكا عجبتني. هذيك ال commande الصغيرة تتنحى وتتحط غادي، فيها pile، تخدم بال pile، وفما معاها ضوء كما قلت لكم. هاكا فيه زوز، فيه درجة الأولى والدرجة الثانية، يعني إضاءة خافتة شوية وإضاءة عالية اللي هي الثانية هذه. هاي كان محلاها، ريتوها كيفاش تقف على ثلاثة ساقين، تحطها فوق ال comptoir تجي باش تصور فطور ولا تطيب حاجة، وإن شاء الله تعاوني الحق. هكا هو. وأخيرا بالحق كنت نستنى فيها على الآخر، والحمد لله لقيتها سومها باهي، عاملين promotion وليت خذيتها. جيت لهنا باش نصور بها أول مرة، هذه صورت بها. جيت باش نحضر فطوري، طيبت عمتي طيبت كسكسي، وجيت هنا باش نحط نفطر، حطيت شوية كسكسي كما تشوفوا هكا، والحمد لله يا ربي. ان شاء الله باش نولي نشارك معاكم برشا فيديوهات ان شاء الله يا ربي، ما عادش نغيب، وان شاء الله فيديوهاتي تعجبكم. نحبكم تشجعوني البنات هكايا وتقولوا لي، ما تحطوا لي في les commentaires كلام باهي والكل، باش تشجعوني اكثر اني نستمر ونكمل كل يوم ان شاء الله. نحبكم تدعموني بالحق البنات، ادعموني هكا ودزوني لقدام شويه باش نتشجع اكثر، خاطر ما فماش دعم جمله، ما فماش معناتها حتى تشجيع. نحبكم البنات بالحق تعاونوني هكا شويه دعم في القناة، تشجعوني باش نقف على ساقي ونخدم على روحي وكهو. وان شاء الله نحاول نحسن في الفلوجات متاعي ونهبط لكم حاجات محلاها هكا، نشارك معاكم في نهاري كيفاش نعديه، نهار كل نهار ونهارو يعني، فهمتوا؟ هكا هو. ان شاء الله بركة البنات تكونوا معاي، وهذا كله فضلا منكم وليس امر. انا قناتي نحبها ونغيب نغيب نغيب مهما نغيب لكن نرجع، خاطرني نحبها، نصنع فيها بكل حب. فيديوهات بسيطة على قد ما قدرتي، بالإمكانيات اللي عندي، بالمتوفر، معناها نصور ونعمل في حاجات محلاها أنا نحبها، فهمتوا؟ وإن شاء الله نحسن ما خير، ونطمح إني نحسن خير بالطبيعة. وهنا مع بعضنا البنات، ونحبكم تشجعوني. توا الطقس بدا يبرد وتحلك الركشة والجو الكل، وإن شاء الله نشارك معكم فيديوهات باهية. ونحبكم انتم الدعم، دعم، like، اشتراك، كل شيء حسيلو، وهذا كل فضلا منكم. كسكسية هكا صحيح، حطيت صحني باش نفطر، والحمد لله يا ربي. زينتو باللي نقدر باللي نعرف. هنا هزيت ومشيت لبيتي حاسيلو راكشة فيها، كملت فطرت، وبعد حطيت كويس تاي بالكاكاوية زادة وصحيفة الغلة هذه من الصباح، حاسيلو ناكل شوية ونحط هكا. وهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو البنات، نحبكم تشجعوني.